الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. العزيز الجبار المتكبر. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله.